اتكلمنا عن المنطق والعاطفه. تعالوا بقى المره دي نتكلم عن الذاكره العاطفيه. الذاكره العاطفيه دي بتكون جزء اساسي من عقولنا، يعني هي الحاجه اللي بتخزن لحظات المشاعر القويه اللي عشناها في حياتنا، سواء كانت فرح، احزان، او اثاره، او اي مشاعر تانية. الذاكره دي بتحفظ تفاصيل اللحظات الحلوه والمره اللي شكلت حياتنا، وبتحمل مشاعرنا وتفاعلاتنا مع الدنيا حوالينا. هاخد من وقتك ثانيه واحده صلي فيها على النبي عشان ناخد كل الحسنات. ومن هنا ممكن تتأثر قراراتنا وأفعالنا بشكل كبير بتجاربنا العاطفية والمشاعر اللي عشناها، والذكريات العاطفية الحزينة بتقدر تأثر في قراراتنا المستقبلية، والتجارب الإيجابية تقدر تأثر على ثقتنا في نفسنا واتجاه حياتنا. علشان كده في سؤال مهم: ازاي نقدر نتحكم في الذاكرة العاطفية؟ السيطرة على الذاكرة العاطفية ممكنة من خلال فهم تأثيرها وازاي بتأثر على حياتنا، ومن ثم استخدام ده عشان نعدل تفاعلاتنا وأفعالنا. ومن خلال التقنيات العلمية زي التأمل أو التفكير الإيجابي ممكن نحول الذكريات العاطفية السلبية لفرص للنمو والتطور الشخصي. ببساطة، تأثير الذاكرة العاطفية على الصحة النفسية. يجي واحد يسألني تأثير الذاكرة العاطفية على الصحة النفسية معناها ايه؟ هقول بكل بساطة: هي كيفية تأثير الأحداث أو التجارب اللي عشناها على مزاجنا وحالتنا النفسية. لو عشنا تجربة سعيدة زي الفرح أو الحب، فالذاكرة العاطفية بتحفظ اللحظات دي وتساعد في زيادة السعادة والراحة النفسية. بالمقابل، لو كانت تجارب سيئة زي الحزن أو الخيبة، فالذاكرة دي بتساهم في زيادة القلق والتوتر والاكتئاب، واحنا كلنا عندنا اكتئاب اكيد. فهم كويس لتأثير الذاكرة العاطفية على الصحة النفسية بيساعدنا اننا نتعامل بشكل افضل مع مشاعرنا وتجاربنا العاطفية، نقدر نواجه المشاكل النفسية ونتعامل معاها بشكل افضل. ومن هنا ننتقل لنقطة ثانية: ازاي نقدر نحسن قراراتنا الشخصية من خلال ان احنا نتحكم في الذاكرة العاطفية. بكل بساطة هرد عليك في 3 كلمات: الوعي بالمشاعر العاطفية. اكيد هتسألني سؤال اللي هو هتقولي ازاي؟ يعني انك لما بتتخذ قرار تكون عارف المشاعر اللي عندك وازاي دي بتأثر على قراراتك. يمكن مشاعرك دي تكون جاية من تجاربك القديمة ولازم تتعرف عليها وتفهم ازاي بتأثر على قراراتك. التأمل والتفكير الإيجابي ليهم دور كويس جدا في تحسين القرارات الشخصية. من خلال تمارين التأمل والتفكير الإيجابي تقدر تحول التجارب السيئة لتجارب إيجابية. مثلا تقدر تغير طريقة تفكيرك حول الأحداث السلبية وتركز على الجوانب الإيجابية والدروس اللي اتعلمتها من الموقف اللي انت اتحطيت فيه. في تقنية اسمها تقنية إدارة الضغوط. تقدر تستخدم تقنية إدارة الضغوط زي التنفس العميق والتأمل عشان تقلل المشاعر السلبية وتقلل تأثيرها على قرارات. تعالوا بقى ننتقل للنقطة اللي بعد كده، ألا وهي الاستشارة النفسية. في بعض الأحيان يا صديقي ممكن تكون محتاج مساعدة من دكتور نفسي عشان يساعدك تفهم وتعالج الذاكرة العاطفية وتحسن قدراتك على اتخاذ القرار. لما تطبق الطرق دي هتقدر تحسن القرارات الشخصية بتاعتك من خلال انك تتحكم في الذاكرة العاطفية وتقلل تأثيرها على قراراتك. هننتقل للنقطة اللي بعد كده وهي تأثير الذاكرة العاطفية على العلاقات الشخصية، والموضوع ده موضوع مهم جدا لازم ناخد بالنا منه. الذاكرة العاطفية دي بتحتوي على الذكريات والتجارب اللي اتعرفنا عليها في حياتنا، ودورها في العلاقات بيبقى مهم جدا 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 جدا. مثلا تأثير الذكريات السيئة، لو في ذكريات سلبية زي الخيانة أو الإهانة في العلاقات السابقة، ده ممكن يأثر على ثقتنا في العلاقات الجديدة، بإننا نخاف إن احنا نعيش علاقة جديدة ويحصل نفس الشيء اللي حصل معانا قبل كده. بالمقابل تأثير الذكريات الإيجابية، لو في ذكريات قديمة مع شريكك السابق، سواء كان صديقك أو سواء كان أي شخص معين يعني، فده ممكن يأثر بطريقة إيجابية على العلاقات الجديدة، يخلينا مستعدين أكتر للعلاقات الجديدة، عندنا ثقة بنفسنا أكبر في التعامل مع الناس. مش بس كده، بيخلي عندنا حاجة اسمها التواصل الجيد، إن أنا أبقى فاهمك وأنت فاهمني وإحنا كلنا فاهمين بعض. هي دايرة واحنا مش فاهمين اخرها رايح فين. نتكلم دلوقتي عن نقطة تأثير التفاعلات العاطفية. الذاكرة العاطفية بتأثر على طريقة تفاعلنا مع الناس في العلاقات الحالية. ممكن نكون اكتر حساسية للتجارب اللي عشناها ونتفاعل معها. بناء على الذكريات هنتكلم عن تأثير الشفاء والنمو. في بعض الأوقات الذاكرة العاطفية بتساعد في عملية الشفاء والتطور الشخصي بعد انتهاء العلاقات السلبية. وأكيد احنا سمعنا كتير إن أغلب الناس نجحت بعد ما تعرضت لخذلان كبير جدا. ومن هنا أقول لك من خلال فهم تجاربنا نقدر نتعلم وننمو بطريقة عادية. بشكل عام يا صديقي، الذاكرة العاطفية ليها تأثير كبير على العلاقات الشخصية وطريقة تفاعلنا مع الناس، وفهم التأثير ده بيساعدنا نطور علاقاتنا ونكون أحسن من الأول. في النهاية يا صديقي، خليك فاكر إن الذاكرة العاطفية دي جزء لا يتجزأ من حياتنا اليومية، لازم نوجهه صح
في الوقت المناسب، باننا نستخدم قوتها او قوة تأثير الذاكرة العاطفية عشان نحقق تغيير ايجابي في حياتنا. وبس كده يا صديقي، ما تنساش تعمل لايك وتعمل شير وتعمل سبسكرايب وتعمل كومنت حلو لو الفيديو عجبك، وعايز تشير الفيديو عشان توصل لغيرك. وبس كده، يلا سلام.